السلام عليكم. السلام في لو موند دو لا فارماسي، ورايحين نشوفو معانا اليوم لو بروميير كور اللي درناه في لا بيولوجي سيلولار اللي هو لو كور تاع لا ممبران بلازميك. مي قبل ما نبداو لو كور ديالنا كاينه حاجه بزاف مهمه اللي هي لا بريز دو نوت. دونك دورون كامل لو كورسوس تاعنا لي بروف يقولولنا بروني نوت بروني نوت. كاين لي بروف اللي ما يمدوش كامل لو كور، كاين لي بروف اللي ما يمدلكش لو كور ديتايي، دونك اوني اوبليجي باش نكتبو ونكتبو سي بزاف. دونك باش نسهلها عليكم نعطيكم طريقه تسهل عليكم لا بريز دو نوت هادية، وهذه اللي راح ديروها معايا اليوم. دونك رايحين تاخذوا نيفات، ما رايحينش تكتبوا كلش. فوالا الوغ جو فو مونطري. très bien. دونك هاد لو طابلو ديالنا رايح يسهل عليكم لا بريز دو نوت ديالكم. دونك عندنا 3 خانات. الخانه الاولانيه فيها لو بلون اللي رايحين ديروا فيه لي تيتر و لي سو تيتر تاعنا. الخانه الوسطانيه اللي فيها لامبورطون هنايا نكتبوا الحاجات المهمه اللي لازم تتحفظ في لو كور. دونك رايح يكون لو ريزومي تاعكم. والخانه الاخرانيه لو كومبليمونتير هادية راح تكون فيها لي زيكزامبل و لي زيليستراسيون باش تسهل عليكم تحفظوا لامبورطون. فوالا دونك نبداو لو كور ديالنا. واش لازم نعرفو؟ دونك واش لازم نعرفو كي نقراو لا ممبران بلازميك؟ اولا لازم نعرفو شنو هي لا ممبران بلازميك. الحاجه الثانيه لازم نعرفو لا ستركتور والمكونات ديالها. والحاجه الثالثه لازم نعرفو لي بروبريتي لي برينسيپaux constituants. دونك شنو هما الخصائص ديالهم. تري بيان نبدا. واش معناتها اون ممبران بلازميك؟ الو دار، علاش دار؟ واش دخل دار هنايا؟ صح. دونك لا ممبران سي لو ميم برينسيپ كون ميزون. دونك لا ممبران بلازميك ديالنا تلعب دور الدار، راح تفصل بين العالم الخارجي اللي هو لو ميليو اكستيريور و لو ميليو انتيريور اللي هو لو ميليو انتراسيتوبلازميك. دونك راح تفصل ما بيناتهم ومنه دونك لا ممبران ديالنا راح تعمل عمل باغيير. هاد لا باغيير تاعنا راح ومن بعد نشوفوا اللي راح يكون فيه تنقلات ماشي اون باغيير وخلاص. صح. دونك سي بور سا درت لكم لا فوتو تاع الدار. فوالا دونك هنايا عندنا لا فوتو تاع اون سيلول اللي فيها داخل العضيات ميتوكوندري والجي و داير بها الغشاء الهويوي اللي هي لا ممبران بلازميك ديالنا باش نشوفو كيفاش تفصل بين العالم الخارجي وكيفاش تفصل بين العالم الداخلي مي في ميليو انتراسيتوبلازميك. دونك هذه هي لا فوتو اون غرو تاع لا ممبران ديالنا اللي رايحين دوك نشوفو لي كونستيتيون ديالها بالديتاي. نسمعو شوفو يقولولنا اون موزايك فلويد ولا نموذج فوسيفيتاء مائع. واش معناتها هاد النموذج؟ الوغ في 1972 كان كاين عالمان هما اللي حطولنا هاد لا ديفينيسيون. دونك واش معنى التحرك بين هاد المكونات اللي من بعد نشوفوه ان شاء الله كي نقراو المكونات كل وحده بوحدها. فوالا دونك رانا نشوفو هنايا عندنا بروتينات، عندنا ليبيدات دوك هكذايا رانا عرفنا واش معناتها اون ممبران بلازميك. ان بيتي ريزومي. دونك اون ممبران بلازميك c'est une bicouche lipidique. On va نشوفو le détail. C'est une bicouche asymétrique donc ما تتشابهش وفيها بزاف مكونات. لا كومبوزيسيون تاع لا ممبران بلازميك ديالنا. لا ممبران بلازميك ديالنا فيها 40% لي ليبيد اللي هما الدهون، فيها 8% من السكريات اللي هما لي غلوسيد،
وفيها 52% من البروتينات. كما رانا نشوفوا البروتينات هذوما اللي راهم كبار بالبرتقالي، لي ليبيد هذوما اللي راهم بالازرق، و لي غلوسيد عندنا هذوما الشجيرات اللي يبانو كالشجرات بالاصفر، وعندنا اللي راهم يبانو بالاخضر. تري بيان، دوك نروحو نشوفو كل وحده على حده. نبداو بلي ليبيد. الوغ لي ليبيد الدهنيات عندنا فيهم 3 انواع. عندنا لي فوسفوليبيد، عندنا لي غليكوليبيد، وعندنا لي كوليسترول. دوك نشوفو كل واحد وحده. لي فوسفوليبيد، الفوسفوليبيد من اسمه انقسمه. دونك فوسفوليبيد، فوسفو سي ان جروب فوسفات، وليبيد هو دهون. صح. دونك قلنا les phospholipides présentent tous une tête hydrophile. Il y a le phosphate et groupement spécialisé, alcool ou acide aminé. واش معناتها؟ معناتها les phospholipides تاعنا عندهم كان sont des molécules amphiphile. واش معناتها amphiphile؟ معناتها عندهم une partie تحب الماء و une partie ما تحبش الماء. صح. لا بارتي اللي تحب الماء هذيا نسموها لا تيت هيدروفيل. وشكون هو لو غروبمون اللي يعطي لها هاد الخاصيه تاع تحب الماء؟ هو الفوسفات مع ان اوتر غروبمون اللي يقدر يكون الكول ولا اسيد اميني. صح. و لا بارتي اللي ما تحبش الماء اللي نسموها لا كو هيدروفوب. شكون هو الغروبمون اللي يعطي لها هاد الخاصيه؟ عندنا الجليسيرول و لي زاسيد غرا. دونك بصح الجليسيرول هذايا يقدر يتبدل. دونك يقدر يكون غليسيرول ولا لا سفنغوزين اللي هما في زوج ديزالكول. على حسابو نعطولو تسمية. دونك يقدروا يكونوا دي غليسيرو فوسفوليبيد كيكون غليسيرول، ويقدروا يكونوا دي سفنغو فوسفوليبيد كي تكون لا سفنغوزين. فوالا. دونك الفوسفوليبيد هما المكونات الأساسية تاع لا بيكوش ليبيديك، هما اللي يعطونا هذيك لا بيكوش. دونك عندهم اون تيت هيدروفيل اللي تحب الماء تكون للبرا وللداخل، وعندهم لا تيت لا كو هيدروفوب اللي تكون في الوسط اللي ما تحبش الماء. فوالا. دوكا نروحو نشوفو لي غليكوليبيد. كيف اسمهم غليكوليبيد، معناتها الجلوسيد لاصق مع ليبيد. صح. لي غليكوليبيد قلنا سون دو تيب كيما شفنا من قبل. لا يكون عندنا غليسيرول نسموهم غليسيرو فوسفوليبيد، غليسيرو غليكوليبيد باردون، ولا تكون عندنا لا سفنغوزين نسموهم سفنغو غليكوليبيد. Voilà. Donc, il est intéressant de préciser que les glycolipides des membranes des érythrocytes, globules rouges, définissent le groupe sanguin de l'individu. يعني مثال صغير كيما الكريات الحمراء ديالنا عندنا هاد لي غليكوليبيد اللي يخلونا نقولوا بلي هاد الانديفيدو عنده سي ان جروب A ولا ان جروب B. très bien باسكو الجروب O ما عندوش. Le cholestérol. Le cholestérol, en s'intercalant entre les molécules de phospholipides, il stabilise les membranes en évitant une excessive fluidité. Donc, واش يدير؟ يكون بين لي فوسفوليبيد تاع لا بيكوس ليبيديك ديالنا، و لو رول ديالو هو يحافظ على لا ستابيليتي تاعها باش ما تكونش بزاف فلويد وما تكونش يابسه. دونك هذه هي الخاصيه تاع لو كوليسترول. دونك وشنو هما الخصائص تاع لي ليبيد ديالنا؟ هضرنا قلنا عندنا لي فوسفوليبيد، عندنا لي غليكوليبيد، عندنا كوليسترول. وشنو هما الخصائص تاع لي فوسفوليبيد عموما؟ صح. عندنا خاصيه تجمع. دونك لي فوسفوليبيد ديالنا كنحطوهم في ان ميليو اكو فيه الماء، دونك ياخدو عده plusieurs formes. Voilà. Donc, تقدر تكون une forme de bicouche، تقدر تكون une forme de micelle، donc تجمعوا هكا في بعضهم يعطونا دائرة، وتقدر تكون une forme de liposome.
quoi la différence? Le liposome نستعملوه بزاف في الأدوية كي تقراو Galenic troisième année inchallah vous allez le voir. Voilà, toujours le cholestérol اللي عنده الخاصية يحافظ على la fluidité تاع la membrane ديالنا. وعندنا تاني لي موفمون اللي هضرنا من قبل وقلنا سي اون موزايك فلويد. لو فلويد هدايا لا فلويديتي هادية كيفاش رايحة تكون. فوالا دونك عندنا روتاسيون سور بلاص، دونك هي وحدها الدور على روحها. عندنا تاني ان موفمون دو فليب فلوب. واش معناتها فليب فلوب؟ معناتها تبدل بيكوش من الفوق تولي لتحت ولتحت تولي لفوق. عندنا تاني لا فليكسيون دي شان هيدروكاربور، لا ديفوزيون لاتيرال. واش معناتها؟ معناتها زوج يبدلو بلايص بيناتهم. دونك ومنه شفنا بلي دونك لا ممبران بلازميك ديالنا لي فوسفوليبيد تاعنا دونك ما راهمش حابسين في بلاصتهم، دونك يبوجي عندهم دي موفمون. تري بيان. دوك كملنا مع لي فوسفوليبيد و لي ليبيد. نروح نشوفو لي glucides. Les glucides. La grande majorité des glucides membranaires sont sous forme de glycoprotéines et une petite partie sous forme de glycolipides. Donc, jamais ما يكونوا les glucides تاعنا هكا وحدهم. toujours يكونوا soit لاصقين مع les protéines donc نسموهم glycoprotéines ولا يكونوا لاصقين مع les lipides كيما شفنا من قبل نسموهم les glycolipides. Très bien. Donc, شنو هما الخصائص تاع لي glucides ديالنا؟ دونك هما رايحين يشكلوا لنا لو glycocalyx. واش معناتها glycocalyx؟ Donc, c'est une structure importante des cellules, notamment celle de l'épithélium avec microvillosité et pourrait être impliquée dans l'adhérence cellulaire. واش معناتها في les épithélium ديالنا من عندنا لي microvillosité كيما زغابات المناعة ولا ريتو. دونك هذا لو glycocalyx يعني مجموعة تاع لي glucides رايحين تعاون لا سيلول باش تتثبت. فوالا. L'acide sialique, c'est un sucre aussi, porte une charge électrique. Donc, on a une charge négative. Les rahtimed la cellule terna la charge négative terra. Donc, on a donc une barrière à les autres particules l'icono chargées. Nous avons les protéines. Les protéines diana, donc les protéines membranaires, se répartissent en trois groupes principaux. On a les protéines intégrales, les protéines périphériques et les protéines à ancrage lipidique. كما راكم تشوفوا معايا في الصورة دونك عندنا لي بروتيين بيريفيريك دونك جايين سوا من الفوق لا بيريفيري في الحافة ولا من تحت. فوالا. عندنا لي بروتيين انتيغرال. Les protéines intégrales, ils traversent كامل la bicouche lipidique تاعنا دونك يحكموا من الفوق للتحت. دونك واش معناتها مادام يحكموا من الفوق للتحت معناتها اسمو امفيفيل. معناتها كيف عندهم اون تيت هيدروفيل وعندهم اون كو هيدروفوب. فوالا. دونك وشنو هو لو رول ديالهم؟ سي بون توجور هما يكونوا لي ريسبتور للمستقبلات كيما هادوك لي كانو يونيك اي تو. Voilà. Donc, on a les protéines d'ancrage. Les protéines d'ancrage lipidiques, ils connaissent l'esprit derrière les lipides de la membrane. Donc, ancrage lipidique, l'esprit derrière les lipides. Voilà. Donc, on a la fin. Donc, on a une membrane plasmique. Donc, on a le dar, où c'est une barrière, les بين le milieu extérieur extracellulaire et le milieu intracellulaire يعني intracytoplasmique. شفنا تاني la structure et la composition des membranes. قلنا elle est composée de lipides, de glucides et de protéines. En fait شفنا décrire la structure. شفنا la structure ou les propriétés تاع هادوما les composants. شنو هما les propriétés تاع les lipides وشنو هما les propriétés تاع les glucides وشنو هما les propriétés تاع les protéines.
Voilà. Et je vous dis merci beaucoup. Gardez comme ça ou bon cours.